أهلا فيكم في القسم الثاني. فالقسم إن شاء الله راح نراجع ألعاب كمبيوتر الصخرة التعليمية. يلا حان وقت التعليم. بعد ما تم إدخال الحروف العربية بفضل الله ثم بفضل رجل الأعمال الكويتي محمد عبد الرحمن الشارخ، الألعاب التعليمية أو كما تسمى البرامج التعليمية بدأت بالظهور مع كمبيوتر الصخر، واللاعبين تعلقوا فيها بشكل كبير، وأغلب البرامج كانت ممتعة ومفيدة. وقتها الأغلبية يحبون يلعبونها نظرا أنها كانت تنزل على الجهاز يدعم الألعاب والتعليم بنفس الوقت. حتى في ألعاب تعليمية نزلت حصرية لبعض دول مجلس التعاون. بس في القسم نحب نركز على الألعاب الأكثر شيوعاً. ذو الوجهين. شوفوا أول شيء المقدمة ظريفة. بصراحة البرزنتيشن كان حلو على وقته. عموما برنامج ذو الوجهين برنامج تعليمي للغة الإنجليزية بالمقام الأول. في القائمة الرئيسية عندك 3 خيارات، وتقدر تحرك عن طريق الباكمان المزدوج، قصدي ذو الوجهين. في قائمة مراجعة قوائم الكلمات عندك 4 خيارات. أول خيارين هم عبارة عن مراجعة الكلمات الإنجليزية مع العربية. أنت بس تضغط سبيس عشان تشوف الكلمة ومعناها. الفكرة هني انهم يحفظونك معاني الكلمات. الوجه الاصفر الكلمات الانجليزيه، والاحمر ما ادري البرتقالي للعربيه. الخيار الثالث هو ترتيب القائمه المبعثره، وبعدها تختار الموضوع او الماده، وبتبدا تلعب لعبه مصغره. احد الوجوه يتحرك اوتوماتيكيا ويختار احد الكلمات سواء بالانجليزي او العربي، وانت لازم تتحكم بالوجه الثاني وتختار المعنى الصح للكلمه، وبعدين يتبادلون دور بين السؤال والجواب. ولاحظوا ان باكمان ياكل الكلمات. باكمان منه، قصدي الوجه الاصفر. المهم هذا كل شيء بخصوص طور مراجعة قوائم الكلمات. الطور الثاني هو تهجئة الكلمات. تقدر تحدد عدد اللاعبين ومستوى الصعوبة والوقت المحدد للعب. اللعبة ببساطة عبارة عن سؤال المعنى الانجليزي للكلمة العربية وانت لازم تطبعها الصح. باكمان شو بلاي انا؟ هذا مو باكمان، بس يا اخي يشبه بالضبط. خل انسى اللعبة اسمها باكمان. مهم إذا كتبت الكلمة غلط قصدي الوجه الأصفر ياكل الحروف ويطلب منك إنك تحاول مرة ثانية مع تسهيل محاولة. طبعا لازم تضغط انتر بعد ما تدخل الكلمة. الطور مسلي ويعلمك تهجئة الكلمات الإنجليزية. عموما الطور الأخير هو اللعبة ذو الوجهين. تقدر تختار عدد اللاعبين طبعا ومستوى الصعوبة. اللعبة عبارة عن تكملة الحروف الناقصة، وكل لاعب لازم يدخل الحرف الناقص وبعدها ينتقل دور للاعب ثاني، وهكذا. لعبة مسلية وقابلة للعب. هذا كل شيء بخصوص برنامج ذو وجهين، وهو برنامج ممتاز لتعلم الكلمات وتهجئتها. اللمسة السحرية. شوفوا مقدمتها. هالموسيقى أحب أسمعها كل ما أشغل لعبة. عموما اللمسة السحرية هو برنامج تدريبي على الطباعة، والحلو إنه يدعم لغتين في حالة إذا تبي لغة معينة تدرب نفسك فيها بالطباعة. اللعبة أو البرنامج فيه 4 أطوار. تعريف لوحة المفاتيح هو طور يشرح لك الطريقة الصحيحة لاستخدام لوحة المفاتيح. ورايك الوضعية الصحيحة
لمكان الايدي على الكيبورد. شوف اليدين كيف يخفون اشكالهم وكيف يقربون من الكيبورد. تقول الحرامي يحاول يسرق كيبورد. عموما مثل ما تشوفون انتم لازم تضغطون حرف معين والبرنامج يراويك شكل الحرف في اكثر من وضعيه او شكل. انتم لاحظوا كيف الحروف تطلع من الكيبورد عشان تنزل تحت بالهامش. المميز في هالبرنامج هو برزنتيشن فريد من نوعه، والحركه رهيبه بصراحه نظرا انها تقنيه قديمه. عموما طور ثاني اللي هو لوحه مفاتيح الوضيء، هو عباره عن لعبه تدريبيه لحفظ مواقع الاحرف على لوحه المفاتيح، بحيث انك لازم تضغط على المفتاح المطلوب قبل ما يخلص الوقت المحدد. لعبه مسليه بصراحه، والحلو انك تقدر تطلع من الطور بالضغط على زر الخروج. طور التدريب على لوحه المفاتيح يدربك على الطباعه على سطر معين من لوحه المفاتيح، وتقدر تاخذ راحتك في السرعه. بس اللي يضحكني الكلمات اللي تطبعها. كمنة شسيب تنمك بيسش كمنة شسيل. المهم الطور الاخير هو اختبار طباعه، انت لازم تطبع قطعه كامله وبدون اخطاء قدر المستطاع. بعد ما تخلص يراون اغلاطك. مثل ما تشوفون انا جبت اغلاط بسيطه، بس تقييمي النهائي ممتاز. قبل كان صعب علي يجيب ممتاز. اللي يضحك بهالطور ان القطعه اللي يملونها فيها كلام عشوائي. خلنا نقراها من باب الضحك والاستهبال. تلك بأس نما نبل نون ميم كاف نمل. لن أملس نون ميم كاف كئيب نيام لنا. يلبي سنة سنام لما سباب نأمل. شمالي كلأ مليء سالم شمالي سمسم. ايش دخل اسمي؟ المهم سباب نأمل شمالي شاب تلبيس تلك. اخ سوري يا جماعة، عضت لساني بالغلط. المهم اللمسة السحرية برنامج ممتاز للتدريب على الطباعة. اكسبريس برنامج تعميل اللغة الإنجليزية، بس الفرق ان هذا يعلمك على الجمل والقواعد عكس الوجهين اللي يعلمك مرادف الكلمات. بالنسبة للطور الأول اللي هو استعراض التعبيرات، هو عبارة عن استعراض الجمل على حسب موضوع معين اللي انت تختاره، نفس الترحيب أو تعريف أو الدعوة ولا آخره، وانت تشوف أمثلة عن الموضوع. معنى صح المواقف أو ردات الفعل حسب الموضوع. الطور الثاني عبارة عن تدريب التعبيرات، يحطونك الجملة ويسألونك هالجملة شو تمثل ضمن المواقف وتختار أحد الخيارات الثلاثة. الطور الثالث اللي هو استعراض الكلام، واستعراض الكلمات اللي تكون بالجمل وشو موقعها من الإعراب، هل هي فعل ولا حرف ولا اسم ولا آخره. والطور الرابع هو تدريب لأجزاء الكلام، هم يحطون لك جملة ويحددون لك الكلمة أو الحرف ويسألون شو نوع الكلمة من ضمن الخيارات التسعة. هالطور أحسه بس حق محترفين اللغة. بالنسبة للطور الأخير واللي هو لعبة التصادم، هو عبارة عن ترتيب الكلمات بشكل صحيح. كل ما جاوبت صح يطلع دخان من القاطرات الخاصة بالقطارين، وإذا جاوبت غلط القطارين بيقربون من بعض أكثر. إذا جاوبت غلط بشكل مستمر القطارين راح يتصادمون وبيعرضون لك الجواب الصحيح. واو، تخيل يعرضون لك هاللعبة وانت لازم تكون محترف باللغة عشان تلقط حياة الناس بالقطار. عموما برنامج اكسبريس برنامج ممتاز لتعليم قواعد اللغة الإنجليزية. من أو برنامج من. مع أن اسم برنامج جدا بسيط لكنه ممتاز لمعرفة الشخصيات اللي لها دور بالتاريخ، ويتكلم بشكل عام عن المخترعين والمكتشفين. اللعبة ما فيها غير طورين بس. الطور الأول بس مجرد بحث عن المعلومات، أنت في البداية تختار اسم شخصية تاريخية وتطلع معلومات عنه بالخيارات الإضافية تحت. في الماضي موقع جوجل ما كان موجود. الطور الثاني هو لعبة السلم والثعبان. هاللعبة معروفة عند أغلبكم ومن ألعاب الجيل الطيبين، لكن في هالبرنامج هم يختبرون معلوماتك. أنت تقدر تختار عدد اللاعبين ونوع الأسئلة اللي تنسأل. اللي يجاوب جواب الصح يتقدم خطوات أمامية، واللي يجاوب غلط يرجع لخطوات وراه أو ينحجز في السجن أو يطيح فريسة لدى الثعبان. هذا كل موجود بهالبرنامج، وللأسف ما في أطوار إضافية أكثر، لكنه يظل برنامج حلو بشكل عام حق اللي بيعرف أكثر عن المخترعين والمستكشفين. القرآن الكريم.
قبل ما نشغل البرنامج خل أرويكم الغلاف الرائع واللي مصمم بطريقة جدا مميزة وفريدة، وحتى الكارتج نفسه تصميمه جدا مميز، لكنه مع الأسف نادر جدا. وبالنسبة لنا احنا كمسلمين هالبرنامج المفضل عندنا، وهو أول برنامج قرآن كريم طلع عندنا. بالنسبة للبرنامج عندك 9 خيارات فيه. الخيار الأول هو اللي عرض القرآن الكريم، وتقدر تختار بين عرض سورة وآية. هذا بيكون مفيد عشان تقرأ القرآن من البرنامج نفسه. الخط واضح وممتاز، وطريقة العرض ممتازة. بالنسبة للخيار الثاني اللي هو البحث عن كلمة، هو عبارة عن بحث عن كلمات في القرآن وفي أي سورة طلعت وكم مرة تكررت. نفس الكلام ينطبق مع خيار ثالث والرابع، بس الفرق إن هذا للبحث عن المفردات والثاني البحث عن الموضوع. الخيار الخامس هو معاني الألفاظ، وتقدر تختار هيكلة اللي تريد تدور فيها عن معاني الكلمات. بعدها تختار السورة وبيطلع لك معاني الكلمات بالآيات القرآنية الكريمة. الخيار السادس هو تحفيظ القرآن. تقدر تختار في أي سورة ناوي تبدأ وفي أي سورة ناوي تخلص الاختبار. كل اللي لازم تسويه إنك تكمل الكلمات الناقصة في الآيات. هذا خيار جدا ممتاز لتحفيظ الآيات القرآنية. الخيار السابع هو البيانات العامة عن القرآن الكريم. والثامن اللي هو مكتبة القرآن، يتكلم عن اللعب في القرآن والتجويد وعلم القراءات وغيرها من الأمور. الخيار الأخير يتكلم عن برنامج القرآن نفسه وكيف تمت برمجته وتصميمه، وهذا يستاهل القراءة بصراحة لأنهم بذلوا مجهود جبار فيه. هذا كل شيء بخصوص برنامج القرآن الكريم، وهو برنامج ممتاز بلا شك والأفضل. اختبر معلوماتك الجزء الثالث. قبل ما اتكلم عن البرنامج، بنذكر برنامج تلفزيوني حروف اللي كان يعرض بالتسعينات، وكان من افضل المسابقات اللي تنعرض بالتلفزيون. البرنامج كان يذاع عندنا في قناة ابو ظبي، ومن تقديم المذيع فوز الخميس الله يرحمه. كان برنامج ممتع، وحتى البرنامج كان يذاع في القناة السعودية بتقديم الفنان غانم صالح، وفي بعض الحلقات من تقديم ماجد الشبل، الله يرحمهم جميعا ويرحم جميع اموات المسلمين، امين. في كل الاحوال الثلاثة يستاهلون مشاهدة. تمنينا في ذاك الوقت ان نلعب نفس هاللعبة بالواقع. والأمنية تحققت مع برنامج اختبر معلوماتك الجزء الثالث. قوانين برنامج هنا تختلف عن البرنامج التلفزيوني، بس ما كانت تفرق عندنا نهائيا. بتكلم عن الفروقات بعد ما نراجع اختبر معلوماتك. في البداية انت تختار المستوى، وبعدين تقدر تحط اسماء المتسابقين، وتقدر تدخل عندك 10 لاعبين، بس طبعا بدون كنترولات. وهالبرنامج ما يحتاج فيه كنترولات عشان الكل يلعب. اذا خليت خانة الاسم فاضية وضغطت انتر بتدش اللعبة على طول، لانك بتكون حددت اللاعبين خلاص. القوانين معروفة، لازم كل فريق يسوي خط كامل سواء بعرض الشاشة او بطولها على حسب الفريق المختار، والفريق له حرية في اختيار خانات، وكل خانة يكون فيها سؤال، والجواب على هالأسئلة يكون ب3 أساليب: الأجوبة المتعددة، والصح أو الغلط، والصورة المتعددة، وتختار شو الصح فيهم. إذا الفريق الأول جاوب على السؤال بشكل صحيح ينصبغ المكان اللي جاوب فيه على لون فريقه، وبعدين يدور الفريق الثاني اللي لازم يختار منطقة، وهكذا. طبعا في مواد عديدة حق الأسئلة، لكن شخصيا أشوف الموسيقى هي أصعب مادة، لأن في أسئلة عبارة عن مقطع موسيقي وأنت لازم تخمن من أي أغنية، وأنا بصراحة ما عندي معلومات عن الفنانين العرب، وما أسمع أغانيهم حتى، لأنه مش ميولي عشان أكون صريح. ما أدري إذا هاللحن مألوف عندكم ولا لا. عموما الغريب بعد إن مؤشر الخيارات على شكل حشرة، على بالي في بعوضة أو ما شابه لصقت بشاشتي، بس عادي. اختبر معلوماتك برنامج جبار وممتع جدا. والحين نقارن مع برنامج الحروف. في برنامج الحروف المذيع يسأل سؤال، وكل فريق عنده جالس الإجابة لازم يرنه قبل الفريق الثاني ويجاوب. إذا غلط يدور للفريق الثاني، وإذا جاوب صح يختار أحد الحروف واللي تكون بالعادة أول حرف من جواب السؤال القادم. يعني المعرفة ما تكفي في المسابقة، لازم تكون سريع بديهة. ومثل ما تشوفون هني الفريق الأحمر مكتسح الأخضر بهجومهم الكاسح وما معطيهم أي مجال. بالتالي أشوف برنامج اختبر معلوماتك عادل أكثر،
لأن في مجال أن الفريق الثاني يختار ويجاوب على راحته، حتى لو الفريق الأول جاوب صح أو غلط. وغير هذا في اختبار معلوماتك حاطين مواضيع في الخانات بدل الأحرف. بس في كل الأحوال هذا ما يغير حقيقة أن الحلم تحقق، وأن نقدر نلعب المسابقة على جهاز منزلي، وما كنا مفتكرين نهائيا بالفروق. مع ذلك تمنينا لو برنامج حروف استمر على شاشتنا، لكن لكل شيء نهاية، وهذا كل شيء بخصوص الألعاب التعليمية. بالمناسبة معروف أن في ألعاب أو برامج تعليمية أكثر الكمبيوتر صخر غير عن اللي ذكرناهم. إذا بغيتوا نسوي قسم ثاني حق الألعاب التعليمية خبرونا بالتعليقات تحت، وبإذن الله راح نراجع ما هو المتوفر. في الختام، هذه الألعاب التعليمية المعروفة على كمبيوتر صخر. في ألعاب تعليمية كثيرة جدا، لكن احنا ركزنا على المعروف منها. إذا أنتم تستمتعون بهالنوع من الألعاب توكلوا على الله واستمتعوا قد ما تحبون. يعطيكم ألف عافية على المتابعة، أشوفكم إن شاء الله على خير. هذا البرنامج برعاية